حاجة هنتكلم عليها النهاردة وهي أساس الكورس بتاعنا، يعني إيه نوبات غضب؟ نوبات الغضب هي عدم التحكم في مشاعر الغضب أو الإحباط، ونوبة الغضب ممكن تخلي الطفل يبدأ يكسر الحاجات اللي موجودة حواليه، أو تخليه يبدأ يأذي الناس الموجودة لأنه مش قادر يسيطر على غضبه. ودي مشكلة بتواجه معظم الآباء والأمهات اللي أنا اشتغلت معاهم، لأن مفيش طفل مش بيغضب أو بيبكي. بس هل تفتكروا إن الطفل هو الوحيد المسؤول عن الموضوع ده، ولا في جزء مشترك بيننا وبين الطفل؟ الإجابة هنا هتكون إن فعلا في جزء مشترك، ويكاد يكون الجزء الأكبر عند الأمهات والأبهات. علشان نحل المشكلة دي تعالوا بينا نتعرف على جزء مهم جدا، وهو أنواع المربين وتأثيرهم على مشاعر الأطفال. أنواع المربين زي ما هو ظاهر كده في الجدول قدامكم، في 4 أنواع من المربين. النوع الأول بنسميه المربي المستبد، وفي مسميات أخرى زي المربي المسيطر أو المربي الديكتاتور. النوع ده من المربين بيتعامل مع الطفل من منطلق إنه الأعلى منزلة، وإنه شرط أساسي إنه هو يتحكم في تصرفات الطفل. الطفل هنا يجب عليه الطاعة العمياء ومن غير أي مناقشة. النوع ده من المربين بيفرض قواعد صارمة جدا جدا للطفل، وما عندوش أي نوع من أنواع المرونة، وبيزرع دايما الخوف في طفله. وجهة نظره دايما هي الصح، وبيتجاهل أي مشاعر للطفل. بيعتمد في تربيته للطفل على أسلوب النقد أو المدح لفرض السيطرة. ممكن يكافئ أو يعاقب أو يهدد الطفل على حسب سلوك الطفل. بياخد كل القرارات منفرد، ودايما بيطلب انه الطفل ده يكون طفل مثالي ما يغلطش ابدا. النوع ده من المربين اطفاله بتكون واخده صوره ذاتيه عن نفسها، زي ان الطفل بيحس انه قليل الحيله، وان هو اعتمادي جدا على الاخرين، مش قادر يتحمل اي مسؤوليه. احساس بان الاخرين دايما عندهم مهارات اكتر منه، مش بيقدر ياخد قرارات لوحده، بيعرف يخفي مشاعره ومش بيظهرها. الطفل ده بيكون عايز دايما يعمل الصح وما يغلطش ابدا. النوع التاني من المربين اسمه المربي المتساهل او المربي السهل، وفي بعض المقولات كده بنقول عليه المربي المارشميلو. النوع ده من المربين بيتعامل مع الطفل من منطلق انه وجوده مش مهم خالص، وان هو ملوش اي حقوق، وان الطفل بس هو اللي ليه كل الحقوق. النوع ده من المربين بيدي الطفل كل الصلاحيات بدون اي رقابة ولا اي حدود، وبيبالغ جدا ان هو يدلل الطفل او ان هو يدلعه يعني، وبيكون حابب انه يحافظ على ان الطفل ما يحسش ابدا باي شعور سيء، ويدي للطفل مسؤولية اتخاذ القرارات. يعني الطفل بيكون صغير بس هو الاب او الام بيديله القدرة ان هو ياخد قرارات كبيرة، وده بيكون صعب جدا على الطفل الصغير، وبيكون مطيع جدا لكل طلبات الطفل، وطلباته زي ما بنقول كده اوامر. النوع ده من المربين طفل بيكون شايف ان الاخرين دايما هيعملوا له اللي هو عايزه، هيهتموا بيه، والعالم الحقيقة بيدور في الفلك بتاعه بس، وان اهتماماته هي الاول وبعد كده اي حاجة تانية. الطفل ده بيكون زي ما بنقول كده اناني جدا. ثالث نوع عندنا من المربين زي ما ظاهر عندكم في الجدول اسمه المربي المهمل او المربي الغائب. النوع ده من المربين بيتعامل من منطلق انه مش عارف ازاي الدور ده اصلا بيؤدى، وبيكون كل غايته ان هو عايز يستمتع بس بوقته، ونفسه ان محدش يطلب منه اي حاجة. عشان كده النوع ده من المربين مش بيطالب الطفل بأي حاجة، ولا بيعترف أصلا إن هم ليهم طلبات، ولا منه حازم ولا منه صارم، ولا حتى بيفرض أي قيود على الطفل. علشان كده بنسميه المربي الغائب، لأن هو في الحقيقة مش موجود. النوع ده من المربين بيخلي الطفل حاسس إنه مش مهم، مش محبوب، إنه أصلا ما يستحقش، وإن في ناس تانية أهم عند الأب والأم ده منه هو، وإنه الأم والأب مش مهتمين بيا ومش حاسين بيا، عشان كده أنا حاسس إن أنا قليل وما استحقش. النوع الرابع من المربين اسمه المربي الحازم الرحيم، وده اللي كلنا كأمهات وأبهات بنطمح إن احنا نوصل للدرجة دي من أنواع المربيين. هو في بعض المسميات كمان بنسميه القائد أو الموجه. ليه؟ النوع ده من المربين بيتعامل مع الطفل من منطلق إن الطفل إنسان يقدر إن هو يتخذ بعض القرارات، إنه مساوي لغيره في الاستحقاق، وكمان عنده حقوق وعليه واجبات. النوع ده من المربين بيسعى دايما إن هو يتعلم ويطور من نفسه، وبيشوف إن هو بشر عنده أخطاء عادي جدا إن هو يعملها وإن هو يقدر يتداركها، وده بيخلي الطفل مشارك في المسؤولية، وبيتعامل مع الطفل برحمة واحترام، وبيشجعه إن هو ياخد قرارات، وبيسمح لشخصيته إن هي تظهر، ومش بيحسس الطفل بشعور الذنب، وبيستمع دايما لأفكار الطفل واهتماماته ووجهة نظره. عشان كده النوع ده من المربين أطفاله بتكون عندها شخصيات
مسؤولة وبتحترم الآخرين، بيقدر إن هو يتحكم في نفسه، يتعاون مع الآخرين، يكون مشارك في القرارات، ويحس في نفسه القدرة والاستحقاق والقيمة الذاتية أو السلف استيم. أنواع المربين والاختلافات ما بينهم بتخلينا نشوف الأسلوب اللي بنربي بيه أولادنا. إحنا عموما عندنا أسلوبين في التربية، أسلوب قديم قوي في التفكير بتقول إن الأطفال محتاجين إن إحنا نعلمهم إزاي يحبوا، إزاي يتعاونوا، إزاي يكونوا لطاف، نعلمهم القيم وغيره وغيره وغيره. ولكن الطفل ده لو خرج عن المسار اللي أنا محدده لي ببقى غضبانة جدا وحزينة جدا، وبقرر ان انا لازم اوقف المشاعر السلبية اللي حس بيها الطفل ده، وان دي وظيفة الاهل ان هم يخلوه يرجع تاني للمسار السليم من وجهة نظري كأم او كأب. دي وظيفة الاهل ان هم يخلوه يرجع تاني للمسار السليم من وجهة نظرهم. الاسلوب الحديث في التربية طبقا لاحدث الدراسات في علم المخ والاعصاب بتقول ان الاطفال في احتياج شديد جدا ان هم يحسوا بانهم في حالة من التواصل مع الاهل. التواصل الجيد بيساعدهم ان هم يفكروا بشكل سليم، ياخدوا قرارات صح، يحبوا الناس اللي حواليهم، يشاركوا بألعابهم مع اخواتهم واصحابهم، يكونوا لطاف جدا معاهم. ومن هنا نقدر نوصل لأول جزء مشترك بين الطفل والأم والأب، وهو التواصل ما بيننا. وده بيخلينا نحاول نفهم أكتر يعني إيه تواصل، وإزاي نتواصل ما بيننا وما بين بعض، وإزاي التواصل ده ما بيننا وما بين الطفل نقدر نعمله. وده اللي هنتكلم عليه بالتفصيل في الفيديو اللي جاي.